تحية للإعلامي والصديق توفيق مجيد. إذا باش نبدأ مع أول فقراتنا، وكما قلت باش نحكي اليوم على الغرفة التونسية الإيطالية للصناعة والتجارة والشراكات الجديدة اللي برشا جديد إن شاء الله في الغرفة هذه. أكثر تفاصيل مع ضيفتي. نرحب بكل من مدام ألفة الأزهري المديرة العامة للغرفة. أهلا وسهلا، مرحبا بك ألفة، نورتنا. كيف نرحب مدام سونيا قرمة بن عياد عضوة في الغرفة. أهلا وسهلا، مرحبا بك سونيا، نورتنا. لا مرحبا بك. إذا نبداو نحكيو شوية على الغرفة لو تسمح ألفة، نحكيو شوية على السيف، نحكيو شوية على الجملاج هذه، نحكيو شوية على الشراكة بصفة عامة هذه فاش تتمثل؟ الشراكه ما بين نحن حبينا ذيك نخلي من بعديك مدام سونيا اللي باش تحكي elle représente le CIF, c'est le Conseil international femmes entrepreneurs. تحكي على شراكه ما بين نابل لو غوفرنورا ولايه نابل وشاكا في السيكتور نتاع السيراميك. نحن كم غرفه التونسيه الايطاليه للتجاره والصناعه عاوننا السيف باش كيما نقولوا كي جات الاتفاقيه هذه حبينا نكونوا موجودين باش نساعدوا لو سيف اللي هو متكون من شركات تونسيه، من نساء معناها في المجال الصناعات التقليديه. نحن باش نعاونوهم باش نشوفهم كيفاش ينجموا يمشوا لايطاليا، كيفاش عملنا لهم تسهيلات في المواعيد غاديكا في البي تو بي في ايطاليا. خاطر نحن كي مشينا من تونس مشينا مع تحت سقف السفاره الايطاليه، الغرفه التونسيه الايطاليه للتجاره والصناعه والسيف. مع ولايه نابل مشينا على اساس باش نعملوا العقد الشراكه. من عقد الشراكه قبل لا نمشيو ونعملوا عقد شراكه، رئيسه السيف مدام رشيده جبنون قالت لازمنا نعطيو معناها دوتر اوبورتونيتي للي فام اللي مشيو معنا، خاطر مشيو معنا نساء اعمال معناها مشيو باش يحضروا قالت لا نمشيو نعملوا دي رونديفو. دونك اول ما خلطنا الباليرم كانت الميسيون تاعنا مشينا لباليرم. في باليرم عملنا اول رونديفو اللي هو في لا كونفيندوسترا دو باليرم اللي هي كيما نحن عندنا لوتشيكا نتاع تونس، فهمت. ومن غاديكا دونك تقابلنا مع رئيسه لا كونفيندوستريا. كان وفد نسائي من مجالات مختلفه، مش مجال واحد. معناها كانت معانا في السيكتور التغذيه الاغرو اليمونتير، كانوا معنا في السيكتور اوتوليي، كانوا عندهم دي ميزون دوتيل دو شارم، كانوا معنا اوسي في السيكتور نتاع لاسيورونس، كانوا معنا اساتذه دي افوكات، كانوا معنا انا كيف لا شامبر تونيزو ايطاليان، كانوا معنا موجودين زاده جماعه معناها نساء اعمال من نطاقات اخرى. كانت كيما مدام سونيا مدرسه في الجامعه. يعني كنا دو ان تيسو كومبوزي من جميع نطاقات، من معناها نطاقات مختلفه، مجالات مختلفه، سامحني. فوالا كي مشينا غاديك حتى رئيسه لاكونفيندوستريا قعدت معناها فرحانه، قالت عمري ما كنت نتصور اللي ان كونساي باغي يبو ريغروبي معناها فيه مجموعه من نساء في نطاقات مختلفه وفي مجالات مختلفه. معناها نمشيو من المراه اللي هي في الصناعات والتقليديه السامبل حتى نمشيو للمراه اللي عندها شركات والكل. دونك سامحنا احنا شو عملنا؟ نحن عاوننا السيف باش يحضروا، باش عملنا لهم لي بي تو بي. مشينا بعديك معاهم استدعانا كيما لو مير دو باليرم، هزنا لبلديه باليرم، استقبلنا غاديك فرح بينا. دونك عرفناه بتونس، عرفناه بالنساء رجال اعمال، نساء صاحبات الاعمال. من بعديك من غاديك مشينا لو لوندوما، مشينا الجامعه في باليرم، عملنا الجامعه كيف تحب. فما جامعه اونلاين يحبوا يعملوا ان بيرو في تونس، يحبوا يحلوا مركز في تونس. دونك مشينا انا كوم شامبر دو كوميرس مع السيف بيان سور. كل حاجه باش تشير شراكه، الغرفه باش تعطي اون اسيستونس، الغرفه باش تعاون السيف باش يلقى المجال المحدد. واضح. من بعديك لو لوندوما مشينا لشاكا، هذه المدينه اللي معروفه بالسيراميك، باش صارت لا سيناتور دو فوالا دو بارتناريا ما بين اتفاقيه ما بين شاكا اي نابل. فوالا. دابا احكي لنا شويه على السيف، خلينا نحكيو عليه معك اكثر سونيا، نحكيو على اهم اهدافها، نحكيو على الشراكات. ما نلقاوش ايطاليا فقط، نلقاو برشا بلدان. السنه الفارطه كنا واكبنا نساء صاحبات الاعمال في كوت ديفوار، وكيف السنه زاده باش تعاود يظهر لي نفس ليفينمون. يعني برشا شراكات تقوم بهم، ونساء الاعمال التونسيات ما شاء الله مشرفينا
وفما برشا شراكات كبيره قاعده تصير واتفاقيات كبيره. Effectivement. Alors احنا le Conseil international des femmes entrepreneurs من بين الاهداف نتاعنا هو دعم كل مرأة معناها مهما يكون عمرها يعني حتى دي جونز étudiants عندهم مشاريع والا عندهم ديجا مشروع قائم الذات لكن يلقاو دي ديفيكولتي يلقاو صعوبات احنا ندعموهم sur tous les plans معناها sur le plan juridique sur le plan financier conseil montage des projets الكل vu que نحن بيدنا عندنا un profil polyvalent معناها كل واحدة فينا مختصة يعني من les juristes les enseignants universitaires les experts comptables معناها الكلنا nous sommes une panoplie ما شاء الله في الاختصاصات معناها متعددة. ايوه. Et parmi nos objectifs زاده هو promouvoir le produit tunisien artisanal ou pas معناها أي produit تونسي produit ou service tunisien on veut le promouvoir à l'étranger. يعني احنا الهدف نتاعنا هو الاكسبور. Bien sûr. كيفاش دونك نفتحوا ابواب لي برودوي تونيزيان في الخارج. وهذا الكل يكون تحت معناها avec une stratégie de réseautage اللي هو الشبكيه. هذيك هي الخصوصيه نتاعنا. دونك بيان سور لو جوملاج التوأمه هو يدخل تحت سقف الشبكه. C'est une manière de réseautage et l'une des meilleures manières si on veut خاطر يصير soit sur le plan économique معناها اقتصاديا والا ثقافيا culturel donc c'est un échange تبادل ثقافات تبادل تقنيات معناها دونك تبادل تجاري. اي دونك الفكره نتاع الجمله جات وقت اللي عملنا جات وقت اللي عملنا الفوروم في فيفري اللي هو عيد ميلاد السيف كان رابع احتفلنا برابع عيد ميلاد السيف كان في نابل حبينا قلنا كل عام نعملوا فوروم في منطقه باش نبرزوا البرودوي نتاعها معناها دونك وكانت الفكره انه نعملوها في نابل لو تيم دو لا سيراميك دونك لا روت دو لا سيراميك ومن هنا خرجت الفكره ان نعملوا جوملاج. شوفوا بعض الصور الرسميه كانت علقنا عليهم شويه. هذه دوبا خلطنا الباليرم ونذكر انه كان اول نهار في رمضان لكن ما كانش عائق بالنسبه لينا دونك خاطر مربوطين بالدات نتاع لا فيت دو لا سيراميك اللي هي تصير في شاكا لو 19 et le 20 دونك اون ايتي اوبليجي ديتر. هذه في الجامعه لونيفرسيتي تيليماتيك بيغاسو زاد يحبوا يعملوا معنا بارتناريا يحبوا يعملوا اون انتين في تونس للتعليم وكنت انا موجوده مع جمله البيرو. هذايا سيد القنصل مشكور دعمنا ياسر في العمليه الجملاج. هي احنا اوفيت لو سيف نو سوم دي انيسياتور احنا بدرنا بالفكره وحضرنا الارضيه باش الجملاج يصير ما بين معناها لي زوتوريتي اديكوات. دونك هذايا بيان سور كانت اليوم اللي صححنا فيه لو بروتوكول داكور. ايوه كنا موجودين احنا وهذيك رئيسه البلديه نتاع شاكا هي امراه مازالت كي انتخبوها دايوغ. فوالا هنا دونك ليفينمون نتاع لا سيناتور مازال باش يتم لا سيناتور باش يتم هوني في تونس دونك ان شاء الله بيانتو باش يجيو هما يتنقلوا لهنايا باش تتم العمليه خاطر يلزم يكون معناها لي زوتوريتي تونيزيان في نابل هما اللي باش يقوموا باش يتموا العمليه. احنا حضرنا كل شيء. فوالا ألفة السويفي من بعد شكون يقوم بها؟ سي لا شامبر دو كوميرس افيك ان كولابوراسيون مع سيف. نحن شو عملنا؟ كي روحنا اول ما عملنا ان رابور دو لامباساد مشي الرابور لامباساد هذاك علاش باش نستدعيو جماعه شاكا سي لو مير نتاع شاكا علاش باش نجيو كي يجيو لهنيا وقتها تكمل يصحوا جماعه معناها لو غوفرنورا دو نابل ونحن كوم شامبر دو كوميرس افيك السيف بيان سور تحت مع التعاون مع السفاره شنو باش نعملوا باش تمشيو باش نشوفوا ايتاب باغ ايتاب. Alors, الاتفاقيه شنو؟ في céramique dans quel sens? C'est que la formation, c'est l'échange نتاع معناها باش التبادل معناها التبادل les expériences معناها هما خاطر كيما عملت في البريزونطاسيون وقت قدمت غاديك قدمت ما مشيتش طول للاكتيفيتي دو لا شامبر دو كوميرس قدمت تونس ليستوريك نتاع لا سيراميك خاطر السيراميك نتاع سيسيليا نحن العرب
مشينا زدناهم طورناها. كي مشينا وقتها صافي لار دو لا سيراميك في سيسيليا، العرب من الاندلس زادوا عليها لا كولور، زادوا عليهم لي كولور بالطابع الاندلسي اللي هو لو جون لو بلو اللي قبل ما كانش في سيسيليا. من بعد اش عملوا في الفتره الاسلاميه؟ نحاو نحن في تونس تو الكل سيراميك نحاو لي فيزاج، خاطر في طبعنا الاسلامي لي فيزاج ما نحطوهمش، هما خليوهم. اما هما شنو هما كملوا اتطوروا بالتقنيات، اتطوروا بالكاليتي نتاع المواد الاوليه اللي نحن ما عندناش. دونك الهدف نتاعنا باش نعملوا التعاون التونسي السيسيلي هذايا في نطاق لا فورماسيون وفي نطاق اوسي التبادل ما بين لي ستوديون يجيو نحن لتونس ونحن كيف كيف نبعثوا نو ستوديون الواحد. وحاجه اخرى مدام ألفة سامحني باش نقص، la Chambre de commerce est dans son rôle de trouver le financement, les fonds, parce qu'il y a des fonds européens اللي محطوطين على ذمة الشراكات هذيا. dernièrement تصحت شراكة ما بين تونس وسيسيليا في نطاق الصيد البحري، كيف فما دي فونds soutenus par l'Union européenne. نحن لا Chambre de commerce كيف نخدموا باش نطوروا الشراكة. في كلمة سونيا تفضلي. بالنسبة لينا نحن سيف معناها هذيا سي اون اكسيون تري امبورطونت، خاطر أول مرة احنا نعملوا لونسمون d'un jumelage en tant qu'association معناها. دونك سي تري امبورطون. والفكره ان باش نعملوا دوتر جوملاج. هي كيفاش يصير الجوملاج؟ نشوفوا تشابه بين انتر فيل اترانجير، معناها شنو مثلا نابل مع شاكا كانت في السيراميك، توا قاعدين ندرسوا في نقاط التشابه ما بين باش نعملوا دوتر ان شاء الله، باش نكونوا احنا نبادروا كيف بدفع دي جمله معناها عمليات توأمه اخرين تو سا دون ليشانج. وكنا ديجا بادرنا احنا الاولانيين في شاكا. رئيسه المجلس الدولي مدام جبنون كانت صرحت دوبا صححنا البروتوكول داكور نتاع الجملاج انهم شي هما يبعثوا لنا 3. احنا بدينا في عود احنا نبعثوا باش نستقبلوا 3 étudiants دي بوزار عندهم هما سبيسياليتي سيراميك في تونس في نابل. وكان معنا زاد سيتاليل اللي هو لاهي معناها جاب دي برودوي دو سيراميك معناها دو بليزيور سيراميست توانسه، وكنا عرضنا حتى سيراميك نتاع سجنان ونتاع نابل. دونك صار زاد معرض يعني. وقلنا باش نستقبلوهم وبري ان شارج par le CIF معناها par la Tunisie. هما جوست يخلصوا لي بيي دافيون تاعهم 15 يوم. Donc à la charge de l'association et de l'école des beaux-arts ان شاء الله باش نعملوا لهم فورماسيون. ومن هنا دونك احنا بدرنا on a lancé donc cet échange de formation et de jumelage ان شاء الله. واضح. سونيا ميرسي بوكو، يعيشك لنا ألفة، نورتنا، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. مرحبا بكم كل ما فما جديد، مرحبا يعيشكم. إذا